يوم التأسيس ذكرى الانطلاقة الأولى، نحتفل به لنتذكر دائما أن نبقى على المسار باتجاه وطن طموح مواطنه مسؤول. يوم التأسيس هي بداية قصة المجد، بداية الفخر والازدهار. هي رحلة ثلاثة قرون بدأت من كفاح أجدادنا إلى همة أحفادنا. من يوم بدأنا عايشين بعزها وأرضها الكريم، معتزين بجذورنا الراسخة تاريخنا العدل. 22 فبراير هو يوم نحتفي فيه بثلاثة قرون من أمجاد خالدة وقصص سطرناها على صفحات التاريخ لنستذكرها بكل عز ونرويها لأجيالنا القادمة.